مشيت انا وصاحبتي خديجة كندورو وتقدينا الماكلة طايبه وجينا نفطرو هنا. داكشي اللي كاين، عطلتي شوية على الفطور. فين هو فطوري اساسو؟ غسلتي المواعن اللي قلت لك راه سطارو؟ لا اساسو. قلت لك غسل المواعن، مشيتي كدوري انت في الزناقي. انا بغيت نديكلاري الشيف. باغي ديكلاري؟ راه مرتي كضربني. راه كاع عيالاتنا كيضربونا. وما كتحترمنيش الشيف. وراه كاع عيالاتنا ما كيحترموناش. غادي نصيفطك لواحد الدكتور صاحبي، واحد الدكتور ديال العظام غادي يعاونك. وفين كاين هاد الدكتور؟ وسير العمارة ديال زغلول. السي الطبيب. نعم شريف، اشنو عندك؟ صيفطني عندك البوليسي صاحبك، مرتي كضربني وما كتحترمنيش. وسهلة، وما تعيطش عليها بسميتها. غنعيط لها بكنيتها. عيط عليها بشي سميه ديال شي مرا اخرى وغتحترمك. غدا رجع عندي. ما بانش لك تليفوني مريم؟ شكون مريم؟ ها ها تدري. انا رجعت. فين مهرس فين؟ هرستني من يدي. ايوا دابا يا شريف ريح لهيه باش ندير لك القبص وخلص 1000 درهم.